عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. تعالوا بقى النهاردة نشوف هنعمل اكل ايه مع بعض. زهقنا من الاكل التقليدي والولاد تعبونا ومش عايزين ياكلوا حاجة. نعمل ايه؟ نفكر في فكرة جديدة بنفس الاكل اللي بناكله. تعالوا نعمل مع بعض شاورما كابس. هنعمل كاب كده يبقى مقرمش وكريسبي ويبقى فيه حشوة الشاورما بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان هنقدمه بشكل حلو جدا. تعالوا نبدأ ونشوف هنعمله ازاي مع بعض، وولادك هيفرحوا بيه جدا. يلا بينا. هبدأ بتتبيلة الفراخ، وتقدري تستخدمي اي حشوة، مش لازم شاورما فراخ. الشرايح بتاعتي الفراخ متقطعة شرايح رفيعة كده، وحطيت عليها التوابل بتاعتي: ملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، زنجبيل وبابريكا وكزبرة وكمون، بهارات شاورما فراخ، وعصير ليمون وزيت، وممكن تحطي خل كمان لو عايزة. هحط عليهم معلقة كبيرة من الزبادي. هقلب بقى كويس جدا واتبل الفراخ بتاعتي كويس جدا. هسيبها في التلاجة بقى نص ساعة ساعة. لو انتي من النوع اللي بتحبي تتبلي اكلك وتشيليه في الفريزر وتطلعي على التجهيز على طول، كله شغال. تعالوا بقى نعمل التومية، الصوص اللي هنحطه على وش الشاورما من فوق. معايا كوباية إلا ربع من المية، هحط عليهم معلقتين كبار من النشا. هقلبهم كويس جدا. كل ده والنار مطفية، مش هنشغل النار دلوقتي خالص. البوتاجاز مطفي. نقلب كويس، النشا يدوب في المية، وبعدين اشغل البوتاجاز على درجة حرارة عالية في الاول دقيقتين كده، وبعدين نهدي النار على درجة حرارة متوسطة. هنا بقى بزود معايا 4 فصوص من الثوم، وبعدين هفضل اقلب لحد ما الخليط يتجانس كده ويبقى قوامه زي الشفاف، ابيض شفاف كده. هتشوفوه معايا دلوقتي، ده القوام اللي احنا هنبقى محتاجينه. هنفضل نقلب، درجة الحرارة هادية بتاعتك. بعد ما بتعلي البوتاجاز بترجعي توطيه، بنهديه خالص، وبنفضل نقلب بالشكل ده. بنوصل للقوام اللي انت شايفاه ده. وانا بحب احط الثوم مع النشا وهو بيستوي كده، علشان الثوم ما يبقاش طعمه قوي جدا. بطفي على البوتاجاز بقى، وتعالوا نروح على الهاند بلندر او في الخلاط او في الكبة، براحتك. تقدري تشتغلي باي حاجة. انا هشتغل بالهاند بلندر، ولو هتشتغلي في الخلاط تقدري تستني شوية لحد ما الخليط بتاعك يبرد، علشان ما تحطهوش سخن في الخلاط على طول. هنا بقى معايا حطيت الخليط بتاعي في الهاند بلندر. هحط عليهم 4 معالق كبار من الزبادي، فيما يعادل علبتين زبادي. وهزود عليهم معلقتين كبار من المايونيز، وبعدين هزود معايا رشة من الملح ورشة من السكر، يعني معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة من السكر. وهتدوقي طبعا وتظبطي ملحك زي ما انت عايزة. هزود عليهم بقى ربع كوباية من الزيت، وهضرب بقى بالهاند بلندر. ولو هتشتغلي في الخلاط تقدري تضربي المكونات بتاعتك دي، وبعدين تزودي الزيت يبقى سرسوب كده من الخلاط. ضربت المكونات بتاعتي كويس جدا، بحطها في الطبق وبغطيه وبدخله التلاجة. على ما نخلص اكلنا بيكون الخليط تقل معاكي تاني. تمام. هنشيله بقى في التلاجة، وتعالوا نشوف هنعمل ايه. الكاب بتاعنا معانا الصينية بتاعت الكاب كيك دي، هدهنها زيت بالشكل ده. وتعالوا نشوف ايه الخليط اللي هنعمله كاب. معايا هنا لفة الجلاش، هفردها بالشكل ده. وهقطع بقى الجلاش بتاعي بالنص زي ما انت شايفة كده. احطهم على بعض واقطعهم من النص بالعرض كده، وبعدين هقطع من فوق كمان بالطول زي ما انت شايفة كده. كده قطعتهم زي مستطيلات صغيرة بالحجم ده. هجيب بقى 2 او ورقتين من اللي قطعناهم دول، واحطها في الكاب بتاعتي، وادهنها دهنة زيت، واحط طبقتين كمان على الجلاش بتاعنا، واظبطها كده على شكل الكوباية بتاعتي، واخلي كده الحواف طالعة لفوق، يعني يبقى شكل الكاب بالظبط. هعمل بقى الكمية بتاعتي كلها بنفس الشكل ده. يبقى بنعمل ايه؟ بنحط ورقتين من الجلاش ونظبطها كده على حجم الكوباية، وندهنها دهنة زيت. وبعدين بحط طبقتين كمان واظبطهم كده، وهكمل الكمية بتاعتي كلها زي ما بقول لكم. وبعدين هدخلها الفرن علشان يتحمصوا كده ويبقى كريسبي زي ما هتشوفيه معايا دلوقتي. مش هياخد وقت خالص في الفرن. وهنروح نسوي الشاورما بتاعتنا على ما الجلاش بتاعنا يخرج من الفرن.
ده شكل الكمية بتاعتي كلها، عملت معايا صينيتين زي ما انت شايفة كده. تعالوا بقى نسوي الشاورما. معايا الوok او الجريل حسب هتشتغلي على ايه، يبقى ساخن معاكي كويس جدا. وبعدين هنزل بالشاورما بتاعتي تاخد الصدمة بتاعتها بالشكل ده، وبعدين هنزل عليها بمعلقتين كبار من الزيت، زيت زيتون او اي زيت، وهقلب وهفضل اشوح فيها كده لحد ما تبدأ تستوي بالشكل ده. هنا بقى هنزل عليهم ببصلايه متقطعه جوليان، وكمان فلفل الوان متقطع جوليان. تقدري تستخدمي الحشوه اللي انتي عايزاها، مش لازم شاورما فراخ، اي حشوه هتشتغل معاكي. نقلب كده والفراخ بتاعتنا متبله وكل حاجه، والبصل والفلفل هياخدوا من تتبيله الفراخ كمان. كده استوت معانا، وكمان الجلاش خرج معانا من الفرن. كده الكبس اللي هنقدم فيها الشاورما جاهزة معانا، وكمان الشاورما بتاعتنا جاهزة، وكمان الصوص جاهز. واحسن حاجة انك تعملي الاكل وتاكليه على طول، يعني وهو سخن كده وكل حاجة جاهزة معانا والفراخ سخنة وكله جاهز معانا. نحط بقى الشاورما بتاعتنا في الكبس الجلاش زي ما عملناها كده، ونحط الشاورما ونحط عليهم من فوق كمان الصوص بتاعنا، صوص التومية. وكده تبقي عملتي أكلة خفيفة وسريعة، ومش هتقفي في المطبخ كتير على فكرة. وكمان حاجة جديدة مختلفة، حتى لو نفس الأكل بس لما بنعمله ونقدمه بطريقة مختلفة بيبقى تغيير، وبيبقى حاجة مختلفة بالنسبة للولاد، وكمان حاجة شكلها حلو وطعمها حلو جدا جدا جدا. حطيت الصوص من فوق بالشكل ده، وكده يبقى أكلنا جاهز. عملنا أحلى كاب شاورما فراخ يجنن، طعمه حلو قوي وشكله كمان جميل جدا. لو عجبك الفيديو بتاع النهارده ما تنسيش تعملي لايك وشير للفيديو، وتقولي لي ايه رأيك في الفكرة بتاعتنا النهارده. ولو اول مرة بتشوفوني ما تنسيش تشتركي، تعملي سبسكرايب وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة اللي بتنزل. اشوفكم المرة الجاية في حاجة جديدة نتعلمها سوا. باي باي.